المتتبعات ديالي، متابعين، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين؟ في امان الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سلم سليمه. بناتي، وليداتي، انا تعودت عليكم نقول لكم وليداتي بنياتي. انا عندي الاولاد وعندي البنات. اليوم غنشارك معكم واحد شوية الكبده. عندي الكبده شاط لي من العيد، ها هي درتها في سميتو عصا حتى شويه. غير نشفاتها. نشفتها وخليتها، انا احتفظت عليها. ندير لكم ان شاء الله دابا. نشفاتها في الفاخر. في الفاخر. باش يعرفوا. شويه. انا غادي ندير الربيع، قزر، معدنوس. البصله ديروا الكمية اللي بغيتوها، هي راه البصله. درت القويت، البصله، الثومه، عندي شي 3 الروس ديال الثومه، عندي الكمون، معلقه ديال الكمون. حتى الكبده بهذه الطريقة كتجي زوينه. التحميره معلقه حمراء، خرقوم نديرها شويه، ها شويه. معلقه. ما لا ما عمراش، سكنجبير شويه. نص معلقه، المهم عطيهم القياس. نص معلقه البزار، نص معلقه على حسب الدراري، على حسب الحار، القزبر، نص معلقه القزبر كارم، الملحة، الملحة دايما على حسب الذوق، الزيت. انا غادي نديرها تشحر مزيان ونرجع معكم. ها هي الكفتة ديالنا، يا ربي، الكبده ديالنا هي مشرمله، ها هي درتها في مقيله صافي. ها ندير شوية الزيتون. الزين تيبقى اختياري. الزين كيبقى كل واحد راه على حساب. صافي، طريفه ديال الحامض هكا. واحد رشيشه ديال المعدنوس، قزبر. صافي هكا، وبالصحه والراحه، وشكرا. بارطاجيو، ديروا j'aime، والهلا يخطيكم.